بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. في لقاء اليوم نعرض الحكم الشرعي للتداول والربح من شركة أو منصة CMC Markets. اعتدنا قبل أن نعرض للحكم الشرعي لشركة أو منصة أن نعرف بها وبطريقة عملها، وذلك تطبيقا منا للقاعدة الأصولية القائلة إن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. شركة CMC Markets هي شركة خدمات مالية مقرها المملكة المتحدة، تقدم التداول عبر الإنترنت في الأسهم والرهان على الفروقات وعقود الفروقات والعملات الأجنبية، وذلك عبر الأسواق العالمية. يقع المقر الرئيسي لشركة CMC Markets في لندن، ولها مركز في سيدني وسنغافورة، وهي مدرجة في بورصة لندن، حيث بدأت شركة CMC Markets عملها في عام 1989 من لندن. تمكنت بعد ذلك من التوسع وفتح مكاتب في العديد من الدول، من ضمنها الصين وفرنسا واستراليا وكندا ونيوزيلندا وسنغافورة وألمانيا. حصلت الشركة على ترخيص هيئة السلوك المالي البريطانية FCA، كما أنها أطلقت تطبيقا للتداول عبر الهواتف المحمولة باسمها، وذلك مكن العملاء المنضمين لها من الاختيار بين منصتين: منصة نيكست جينيريشن المتاحة على متصفح الويب وتطبيق الجوال، ومنصة ميتا تريدر 4 لنظام التشغيل سواء iOS أو الأندرويد. وقد تم تزويد تطبيق الهاتف المحمول الخاص بCMC Markets بالعديد من أدوات البحث والمخططات، بالإضافة إلى ما يقرب من 10,000 أداة للاختيار، من بينها عبر كل أسواق وفئات الأصول. أما عن مجال عمل ونشاط CMC Markets والأصول المتاحة للتداول فيها، فهي تتداول في أزواج العملات الأجنبية أو ما يعرف بالفوركس، كما أنها تتداول في المؤشرات والعملات الرقمية وسندات الخزانة الحكومية والأسهم وصناديق الاستثمار والسلع، حيث يتم تداول الذهب والفضة والنفط. فهي إذن تعمل في مجال تداول العقود مقابل الفروقات أو عقود الفروقات أو ما يعرف بالCFD. وهنا لابد من التنبيه على أن تداول العملات الرقمية على المنصة متاح من خلال عقود الفروقات، لكنه غير متاح من خلال تداول الأصل الأساسي كشراء أو بيع البيتكوين. أما عن العملات المستخدمة في عمليتي السحب والإيداع في المنصة، فهي تتم بالعديد من العملات كاليورو والدولار الرقمي والجنيه الاسترليني والدولار الكندي والدولار النيوزيلندي والكورونا النرويجية وغيرها من العملات. يتم الإيداع والسحب في منصة CMC Markets من خلال الحوالات البنكية، البطاقات الائتمانية، البنوك الإلكترونية، وكذلك بطاقات الباي بال، وهي لا تقبل متداولين من العملاء الأمريكيين بسبب القيود التنظيمية. أما عن العملات والرسوم المتعلقة بمنصة CMC Markets، فهي تحصل رسوم عدم النشاط، والتي تبلغ 10 جنيهات استرليني أو ما يعادلها بالعملة الأساسية للحساب، وذلك شهريا لكل حساب حقيقي بدون نشاط تداول خلال 12 شهر. وكذلك رسوم بيانات السوق لبعض أسهم العقود مقابل الفروقات، كما أنها تقدم رافعة مالية في سوق الفوركس تصل إلى 1:30، كما أن CMC Markets تتقاضى فارقا أعلى بكثير من متوسط 500 سبرايت أو 5 نقاط للعقود مقابل الفروقات والرهانات على الفروق. أما عن الحسابات المتاحة من خلال منصة CMC Markets، فهي تقدم نوعين من الحسابات يختلفان بناء على البلدان المتاحة فيها ومجموعة العملات الأساسية المقبولة للحساب والأسعار والضرائب. الأول حساب CFD، والثاني حساب الرهان على فروق الأسعار، وهذه متوفرة في جميع البلدان التي تعمل فيها أسواق CMC Markets، بما في ذلك المملكة المتحدة وأيرلندا. بالإضافة إلى ذلك يمكنك فتح حساب البرو، والذي يسمح لك برافعة مالية أعلى، لكن لفتح حساب البرو يجب عليك أن تستوفي عددا من الشروط، منها إجراء 10 صفقات في الفترة الأخيرة برأس مال كبير، وأن تتجاوز محفظتك 500,000 يورو، وغيرها من الشروط.
بعد أن عرفنا بمنصة CMC Markets ننتقل إلى الحكم الشرعي لها، وهل هي متوافقة مع الشريعة الإسلامية أم لا؟ قبل ذلك نقول إن هناك فارقا بين مصداقية الشركة أو المنصة وبين الحكم الشرعي لمعاملاتها المالية. فقد تكون الشركة أو المنصة في أعلى درجات المصداقية، لكنها تخالف مبادئ ومقتضيات الشريعة الإسلامية، فليست كل منصة أو شركة صادقة هي متماشية مع الشريعة الإسلامية. وقد احتوت منصة CMC Markets على العديد من المخالفات الشرعية. يمكن إجمال هذه المخالفات فيما يلي. المخالفة الأولى أن عمل المنصة في التداول في العقود مقابل الفروقات أو عقود الفروقات أو CFD، وهذه العقود هي عقود في الأصل صورية أو وهمية، حيث لا يمتلك المتداول أي نوع من المنتجات، فهو فقط يتوقع السعر الأساسي لذلك الأصل المالي إن كان سيرتفع أو ينخفض دون امتلاك الأصل امتلاكا فعليا، فهي إذن مقامرة على توقع السعر انخفاضا وارتفاعا لا غير. فحقيقته أنك تشتري وتبيع ما لا تملك، حيث يقوم الوسيط المالي ببيع الأسهم نيابة عن العميل وإيداع حصيلة البيع في حسابه دون أن يتملك العميل هذه الأصول. المخالفة الثانية أن المنصة تتعامل في تجارة الفوركس أو أزواج العملات الأجنبية، وقد أفتت بتحريم التداول والمضاربة في الفوركس غالب إن لم يكن كل المجامع والمؤسسات الفقهية المعاصرة، من ذلك دار الإفتاء المصرية ومجمع الفقه الإسلامي الدولي ودائرة الشؤون الإسلامية والعمل الخيري بحكومة دبي ولجنة الإفتاء الأردنية. يرجح تحريم هذه المعاملات للأسباب الآتية. السبب الأول بناء على القاعدة الفقهية القائلة بأن الاعتبار في العقود بمقاصدها ومعانيها لا بألفاظها ومبانيها، فإن التعامل في الفوركس هو مقامرة وليست مضاربة، حيث يتم الرهان على ارتفاع الأسعار وانخفاضها، ولا توجد نقود حقيقية، فالعقد يبقى عقدا صوريا. السبب الثاني عدم تحقق التقابض الواجب شرعا في مبادلة العملات، فالقيود المحاسبية التي تتم في هذه المعاملة لا يتحقق بها القبض الشرعي، ذلك أن القبض الواجب شرعا في صرف النقود هو القبض الحقيقي ولا يكفي القبض الحكمي، والقيود المحاسبية لا يتحقق بها القبض الحقيقي للعملة إلا إذا كان مآلها إلى تسليم فعلي للنقود، وذلك بإجراء تسوية نهائية للحسابات بين طرفي المعاملة، وهذه التسوية لا تتم في الأسواق الفورية إلا بعد مرور أيام من إجراء عملية الشراء، أي من القيد المحاسبي الابتدائي، ولا يجوز لمشتري العملة أن يتصرف فيها قبل أن تتم هذه التسوية. والواقع في عقود الهامش أو المارجن أنه ليس هناك تسلم ولا تسليم، وإنما هي مجرد قيود وتسوية آنية، لأن مشتري العملة لا يقصد الحصول على العملة أصلا، إنما مراده المضاربة بها والربح منها، ولذلك فإنه يبيع هذه العملات أو هذه الصفقة بعد لحظات من شرائه لها. السبب الثالث أن التعامل في تجارة الفوركس تكون بالمارجن أو الهامش والرافعة المالية، حيث يقوم المتداول بدفع جزء من المال على أن يقوم الوسيط وهو هنا منصة CMC Markets بدفع الباقي على سبيل القرض، على أن تبقى العقود المشتراه لدى المنصة رهنا بمبلغ القرض، وهذا يكيف شرعا بأنه قرض جر نفعا، حيث يستفيد الوسيط اللي هو CMC Markets من هذا القرض فائدة مشروطة، حيث أنه يشترط على العميل أن يكون شراء العملات وبيعها عن طريق منصة CMC Markets فقط، لتستفيد هي من عمولات البيع والشراء. اشتراط الوسيط على العميل أن تكون تجارته عن طريقه يؤدي إلى الجمع بين سلف ومعاوضة، وبالتالي يجمع العقد سلفا وهو القرض من المنصة وبيعا وهو السمسرة أو الوساطة بأجر، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن سلف وبيع. بهذا يكون الوسيط المقرض انتفع بقرضه، وقد اتفق الفقهاء على أن كل قرض جر نفعا فهو ربا، والربا كله محرم. السبب الرابع أن التداول في الفوركس اشتمل على الربا الصريح
المتمثل في الزيادة على مبلغ القرض وهي الفوائد المسماة بالرسوم كرسوم التبييت أو عدم نشاط الحساب وغيرها من الرسوم التي تفرضها المنصة. المخالفة الثالثة في منصة CMC ماركت أن الموقع يعمل في تجارة العملات المشفرة أو الرقمية أو ما يعرف بالكريبتو، وقد ذهب إلى تحريم التعامل بالعملات الافتراضية أو المشفرة دار الإفتاء المصرية والهيئة العامة للشؤون الإسلامية والأوقاف بدولة الإمارات ودار الإفتاء الفلسطينية ورئاسة المجلس الأعلى للشؤون الدينية التركي، كما أفتى بذلك عضو هيئة الفتوى في وزارة الأوقاف الكويتية الدكتور أحمد الحجي الكردي، وعضو هيئة كبار العلماء في السعودية الشيخ عبد الله المطلق، والأمين العام للاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الدكتور علي القرداغي. المخالفة الرابعة في منصة CMC ماركتس أن المتاجرة في أسهم الشركات في عقود الفروقات في منصة CMC ماركتس تتم دون تمييز بين أسهم هذه الشركات، وهذا يقع تحت طائلة التحريم، لأن أغلب هذه الشركات يختلط في عملها التجارة الحلال والتجارة المحرمة والمعاملات الربوية، هذا إن كانت المعاملة حقيقية، فما بالنا وهي صورية كما ذكرناه في المخالفة الأولى، لأنها تتم من خلال العقود مقابل الفروقات. هذا فضلا عن أن عقود الفروقات تشتمل على أضرار اقتصادية على الأطراف المتعاملة لا سيما المضارب وعلى اقتصاد المجتمع بصفة عامة، لأنها تقوم على التوسع في الديون وعلى المجازفة والمغامرة، وغالبا تنطوي على خداع وتضليل وشائعات وتقلبات قوية وسريعة للأسعار بهدف الثراء السريع والحصول على مدخرات الآخرين بطرق غير مشروعة، إضافة إلى تحويل الأموال في المجتمع من الأنشطة الاقتصادية الحقيقة المثمرة التي تعود بالنفع على المجتمعات والأفراد إلى هذه المجازفات غير المثمرة اقتصاديا، وعليه فلا يجوز الاشتراك والتداول والربح من خلال هذه المنصة لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وبهذا نكون قد وصلنا لختام حلقة اليوم، على وعد بلقاء متجدد في حفظ الله نترككم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.